بسرعة يا بكار لا يلحقنا. قفشتكم يا لصوص. يا أم الله يرضى عليك، إحنا مش لصوص، إحنا جايين لك في زيارة. أنا ابن الجد التمساح، ولا أنت أقلك ساح؟ إيه؟ هو خلف؟ أيوة خلف، عقبال عندك، أنا ابنه، أنا سيدون. إيه؟ أنت كبرت أهو، ده لسه امبارح حاضر سبوعك. الدنيا بتجري بقى، أنت خلاص افتكرتنا؟ طبعاً طبعاً. تعالوا تعالوا اشربوا حاجة. يا خالي سيدون يلا نروح، الراجل بيقول انه افتكرنا. ربنا يستر. انتوا مين؟ يا ام وندي ابوس ايديك، ركز شوية. اني حاسس اني نسيت اسمي. معلش يا بكار معلش، هو بياخد وقت شوية على ما يسخن ويفتكر. افتكرتكم، انتوا عايزين تتعلموا صيد التماسيح. ايوه اخيرا افتكرت، مش قلت لك يا بكار اهو سخن وافتكر. حاجه بسيطه، انت لازم تعرف كل حاجه عن التماسيح قبل ما تصطادها، واهم معلومه لازم تعرفها ان التمساح بيحب التمساح. وبعدين بس بس يعني هي دي المعلومات اللي المفروض أعرفها قبل ما أصطاد تمساح؟ إيه الكلام الغريب ده؟ اسكت اسكت أنت يا بكار، هو أنت هتفهم أكتر منه. يعني دي يابل الريف بتاع التماسيح. تمساح يحب تمساحة إيه؟ دي حاجة أي حد يعرفها. ما الغزال بيحب الغزالة والخروف بيحب الخروفة، إيه الجديد في كده؟ شفت شفت أنت غلطت إزاي يا بكار؟ الخروف بيحب الناجة، مفيش حاجة اسمه الخروف بيحب الخروفة، لكن اسمع سيدون بيحب بكار. قصدي أقول إيه من المعروف يا بكار، سيبنا نسمع الراجل دي بيقول إيه. أنتو مين؟ الله ربي، تاني تاني بتقول أنتو مين؟ أنت بالزبط عملت زي المسرحية بتاع أنت جاي يشتغل إيه؟ كل شوية تقول لي أنتو مين أنتو مين؟ افتكرتكم. الحمد لله. المهم المهم الله يرضى عليك، هنصطاد التمسيح ازاي؟ حاجة بسيطة، انت هتلبس لبس تمساحة وتنزل في المية مع التمسيح. ايه الكلام دي؟ انا نلبس تمساحة؟ ما انا نلبس تمساح بس. صدقتني بقى، ده كلام يتعجل. مش غريب شوية الكلام دي يا موندي؟ وانت تعرف منين؟ عمرك اصطدت تمسيح؟ مين اللي بيصطاد تماسيح طول عمره؟ خلاص خلاص الله يرضى عليك، بلاش الزربونة دي علشان انت بتنسى لما بتتزربن. يلا اهدى كده ويتكلم معايا بالراحة. يلا هات لبس التمساحة من الصندوق ده وتعالى نصطاد دلوقتي. ده في فعلا لبس تمساحة يا بكار اهو، يمكن فعلا دي طريقة. انت ناسي كلام امك وكلام عم شلالي؟ كلهم كلهم قالوا ان الوحيد اللي عارف طرق الصيد القديمه هو موندي. انا قلقان يا خالي. انتوا هتتكلموا كتير، هات اللبس ويلا بينا، انا ما احبش الرجال الرغايين. حاضر حاضر، جايين جايين اهو. ربنا يستر يا بكار، ربنا يستر.